اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي غاديين مع رمضان؟ غلبكم ولا غلبتوه؟ باينة غتكونوا غلبتوه. اش اخباركم؟ مبروك عواشركم. المهم، فيديو اليوم البنات مخالف على الفيديوهات اللي كتحط لكم سميرة شانيل. اليوم البنات جينا لدارنا ديال سيدي رحال. الناس اللي ما تيعرفوش مدينة سيدي رحال، يعني كاين مدينة شاطئيه كاينه ما بين كازا وما بين، المهم ما بين، قريبه ليها دار بوعزه، قريب ليها طماريس، يعني الطريق ديال الجديدة العادية كتخرج جديدة ازمور. المهم كاين تماك سيدي رحال، حنا واخدين الدار تماك. وللاشاره، اليوم راه حنا جينا نستقبلوا واحد العائلة كارين من عندنا، جايين باغي يدوزوا واحد الاسبوع هنايا على اساس باش يخرجوا لجهة البحر، حيت حنا اصلا بيننا وبين البحر غير 5 ديال الدقائق، باش يخرجوا يفطروا يبدلوا الجو. اكيد نتوما راكم عارفين، يعني الناس كتبغي تبدل هكا الجو. جينا اليوم باش غادي نستقبلوهم. واخا سمحوا لي راني متكيه، عارفين معاها صايمه وعيانه، داكشي علاش. المهم مرحبا بكم البنات. للاشاره، الدار هنايا راه للكراء، يعني الكراء اليومي في الصيف ان شاء الله وبلا صيف كذلك. وغادي نضرب بكم واحد الدويره وعطوني الراي ديالكم كي جاتكم الدار. ومرحبا بجميع الناس، سواء الجالية المغربية المقيمه اللي باغيين يجيو ان شاء الله في الصيف وباغيين يكريو ويدوزوا واحد الوقيته، راه كيكون سيدي رحال عامر وكيكون شعبي وزوين تبارك الله ما شاء الله عليه، لانه الصراحة انا كيعجبني. واخا داك العام كانت مكريه، والله العظيم كنا كنجيو كل اسبوع، كنا كنجيو كل week-end، كنجيو الدراري وكنجيو هنايا للبحر، لان المدينة الشاطئيه هادئة وزوينه بزاف بزاف. يلا نخليكم معايا البنات، ما تمشيو فين، نجيب لكم واحد الدويره، شوفوا معايا الدار. I've been thinking about us. About you. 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 Do something about it. About you. Something about it. Do something about it. About you. I've been thinking about us. About you. بنات، دابا جبنا معكم واحد الدويره، خلوا لي اختي الراي ديالكم كيفاش جاتكم الدار. باقا هي ما كاملاش صراحه، غير انا الزرابي عارفين مع دايرين على حساب الكراء. هانتوما كتشوفوا معايا مخليه لها غير الدص وداكشي. كاين اللي كيجيو عنده الوليدات صغار وهادو، اصلا كلاقي الاكثرية ديال الناس كيجيو في الصيف، فهمتوا؟ باقا ما دايراش ليها الزرابي. donc اليوم جينا البنات باش نستقبلوا هاد الناس هادو، نوريوهم المسائل ديالهم. البوطه راه هي كاينه عامره، الكوزينة انا مجهزة بكل شيء ليها، هي خاصها واحد الدويره مازال. ان شاء الله غادي نجيب المراة ديال ال ménage باش تقوم ليا ان شاء الله بالاشغال هنايا ديال الدار، تحك الميعنات وداكشي، المهم باش نوجدوها. وعارفين معاها تابعاني الولادة ان شاء الله، وقلت ما غاديش نبقى نجي ليها، donc خاصها في شهر 6 تكون واجدة كاع داكشي اللي خاصها. جينا باش نقيدوا دابا داكشي كاع اللي خاصها كاع ان شاء الله باش نجيبوه ليها، صافي نضيوها تكون شهر 6 تكون يعني كاملة. هي اصلا دابا راها كاملة، غير لا خاصها شي تعديلات راكم عارفين باش نجيبوهم ليها ان شاء الله باذن الله. وراه الرقم غادي يبقى ان شاء الله، اللي خاصها شي، اللي باغات يكريو، الناس اللي باغيين يبدلوا الجو مرحبا، راه منطقة زوينة والله. الا انا بعدا كنصحكم بها، ماشي زعما عندي الدار فيها هنايا، انا كتعجبني، كل ما عجبتناش ما غنحطوش فيها حنا فلوسنا هنايا. واحد المنطقة زوينة سيدي رحال الشاطئ، ما بين طماريس ودار بوعزه، قريبه لحد السوالم، يعني قريبه لهاد البلايص كاملين، كلشي متوفر هنايا، كاين بيم، كاين الحمام، يعني بزاف ديال المرافق كاينين. هادشي اللي غادي نقول لكم دابا، واللي خاصها شحال من يوم مرحبا والف مرحبا، واللي بغا يدوزو وقيته زوينة مرحبا بكم عندنا.